الكيان الواحد. فاكر لما كنت بتسمع عن الشركات الكبيرة اللي بتسيطر على السوق؟ خلينا نشرح الموضوع بشكل بسيط. تخيل معايا، عندنا كيان مالي ضخم عنده قدرات مالية استثنائية. احنا بنتكلم عن فلوس بالهبل، أصول مالية ضخمة، قدرات تخليه يتحكم في السوق وكأنها لعبة شطرنج. طب ازاي؟ ببساطة، الكيان ده بيقدر يرفع الأسعار أو يخفضها حسب مصلحته الشخصية. فمثلا لو عايز يرفع الأسعار بيبتدي يشتري كميات كبيرة من الأصول، فالطلب بيزيد والأسعار بتطلع تلقائي. وبمجرد ما الأسعار توصل للمستوى اللي هو عايزه يعمل إيه؟ يبيع الأصول دي. البيع الكبير ده بيخلي الأسعار تنهار فجأة. هنا بقى تكتشف إن الكيان الواحد مش مجرد لاعب في السوق، ده هو اللي بيحرك اللعبة كلها. والأهم إن تأثيره ده بيغير ديناميكية السوق بشكل كامل، وده اللي بيخليه خطر ومثير للاهتمام في نفس الوقت. في عالم التداول، الفهم الصحيح لحركة الأسعار والتحولات داخل الأسواق المالية هو المفتاح للنجاح. وهنا بيجي دور مفهوم الكيان الواحد أو الكومبوزيت مان اللي قدمه ريتشارد وايكوف كأداة تحليلية عبقرية لتفسير حركة السوق. وايكوف بيقول إن السوق مش مجرد عدد عشوائي من المشترين والبائعين، لكن في قوة كبيرة بتشكل الحركة دي. القوة دي بتتصرف كأنها كيان واحد بتجمع بين قوة المشترين الكبار والمؤسسات وصناع السوق اللي هدفهم بسيط، وهو تحقيق الربح على حساب قرارات صغار المتداولين. المفهوم ده بيساعد المتداول إنه يشوف السوق بطريقة مختلفة، فبدل ما يحلل التحركات بشكل سطحي بيبدأ يدور على الأنماط السلوكية للكيان الواحد زي وقت التجميع أو التصريف. لما تعرف ده تقدر تفهم اتجاه الأسعار وتبني استراتيجية قوية. باختصار، إدراك وجود الكيان الواحد مش بيخليك بس تتجنب الأخطاء، لكنه بيحقق ميزة تنافسية تخليك أقرب خطوة من النجاح في الأسواق المعقدة دي. تحديد القوى المهيمنة في سوق الكريبتو. في عالم الكريبتو الكلمة دي دايما موجودة، كلمة القوى المهيمنة. بس يعني ايه؟ ببساطة القوة دي هي الجهات اللي بتنفذ صفقات ضخمة بشكل يفوق أحجام صغار المستثمرين. القوة دي ممكن تكون صناديق استثمار أو مؤسسات كبيرة أو حتى أفراد بحسابات ضخمة. طب ليه بنعتبرهم مهمين في السوق؟ بكل بساطة علشان بيأثروا بشكل مباشر على حركة الأسعار، وبالأخص لما بيدخلوا بصفقات شراء أو بيع كبير. وعشان نحدد موقع القوة دي بالظبط بنستخدم حاجة اسمها تحليل بيانات البلوكتشين أو اون تشين اناليسيس. بالطريقة دي بنقدر نتابع نشاطهم وأنماط تداولهم وتأثيرهم على السوق، وده مش بيخلينا نفهم السوق أكتر، لكن كمان بيساعدنا ناخد قرارات استثمارية أذكى. لو قدرت تعرف اللعبة من الحيتان هتلاقي نفسك لاعب قوي في السوق.